أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. سبحان الله. ما شاء الله. أيحسب أن لن يقدر عليه يقول أهلكت مالا لبدا. سبحان الله. سبحان الله. أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. وعينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. حياك الله يا شيخ. الله بارك لنا. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ما شاء الله. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار.